بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل ما نبدأ الفيديو يا ريت ما تنسونيش باللايك وسبسكرايب للقناة لو انت لسه ما اشتركتيش وجديدة عندي. يا ريت تنوريني وتدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتنوريني باشتراكك. دلوقتي بقى هنقول الدعاء بتاعنا. الدعاء ده عايزه اقول لكم ان هو سحر. بجد يعني انا قلته قبل ما ابدا، والحمد لله يعني خلصت وكنت كسلانه جدا جدا جدا. نقول بقى الدعاء: اللهم اني ابرأ من حولي وقوتي والجأ الى حول وقوتك يا ذا القوة المتين. حبايب قلبي، النهارده بقى ان شاء الله باذن الله هنعمل مع بعض روتين جامد جدا جدا في المطبخ. طبعا لازما عشان نصحصح كده لازم نشرب كوبايه نسكافيه حلوه كده. كنت جايبه المضرب ده ب20 جنيه، بس صراحه ما عجبنيش قوي. يعني ما حسيتوش ان هو بيضرب كويس. حاسه اللي كنت عاملاه كنت عامله مضرب كده بشاليمو. يعني كان حلو جدا جدا، مجرد لفتين كده بالشاليمو، وكان بيضرب ويعمل لي رغوه. عايزه اقول لكم رغوه جامده جدا. ف يعني الحمد لله يعني هنشرب بقى كوبايه النسكافيه كده باللبن. انا بحبه باللبن، ما بحبش اللي هو 3 في 1 او الكوفي ميكس او كده. بحب اجيب النسكافيه البلاك واعمله بلبن، بيبقى طعمه حلو جدا ويعني مش مضر زي الكوفي ميكس. من الكوفي ميكس فيه مبيضات وحاجات من الحاجات دي، فبيبقى مضر شويه، فده يعني ضرره اقل. دلوقتي بقى الحمد لله كده شربت كوبايه النسكافيه كده وفقت، وهنبدأ نعمل بقى نغسل المواعين بتاعتنا. ديت كانت مواعين عندي من الغدا، ما كنتش عملت حاجة بعد الغدا. طبعا بقى هنشطب المطبخ كده عشان يبقى عندنا الحب بتاعنا نظيف ونشتغل على نظافة. عايزه اقول لكم ان انا بحب المواعين جدا، بحب اشوف الناس اللي بتغسل مواعين. بتشجع جدا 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 في ان انا يعني اغسل المواعين. يعني ساعات ما بكونش عايزه اغسلها وكده فبقوم اجيب فيديو عشان اتفرج عليه، عشان اقوم اغسل المواعين اللي في المطبخ. اي حاجه عايزه اعملها اقوم جايبه فيديو اتفرج عليه عشان ايه؟ اغير الروتينات والحاجات اللي هو بتاعه القنوات، وان انا اشوف واحده مثلا بتشتغل وازاي منظمه في بيتها وازاي مرتبه في بيتها. انا بغير من واحده لما بتكون نظيفه ونظيفه في شقتها وكده. بغير منها وبحاول ان انا اعمل زيها يعني. بتبقى حاجه حلوه قوي ان انت تغيري في النظافه، تغيري ديت منظمه في شقتها، منظمه في هدومها، منظمه في بتحفظ قرآن. الحاجات اللي هي الايجابيه اللي انت تتشجعي بيها، مش انت تغيري من حاجه مثلا ان هي لابسه لبس احسن منك، لا مش كده. اللي انا قصدي عليه ان انا بغير ان ليه ما اكونش انا نظيفه زيها، ليه ما اكونش مرتبه في شقتي، ليه شقتي ما تكونش بتلمع، ليه شقتي ما تكونش دايما نظيفه. الحاجات دي كلها بتأثر بالإيجاب مش بالسلب. على عكس بقى الناس اللي هي اللي بتغير مثلا ان دي احسن مني او كده، لا. دلوقتي بقى هغسل خلصت تشطيب الحوض، ومليت الازايز ميه، وهروح بقى ايه اغسل البوتاجاز كده. انا كنت هغسله عادي بس يعني الحوار دار خالص خلاف اللي انا كنت هعمله. يعني كنت هغسله دلوقتي السلوفان بتاعي اللي هو انا لفاه على العين الوسطانية ده اتقطع مني، وكان منظره يعني مش كان حلو. فقمت شايله كل السلوفان، وطبعا غسلته من تحت وظبطت البوتاجاز. يعني هو انا كنت اغسل وش بس بتاعه. بس الدنيا في الاخر خالص الدنيا دارت خالص، وطلعت وشلت السلوفان اللي هو ورق الفويل اللي على العيون، وغسلت العيون وغسلت الحوامل.
يعني الحاجة اما بتبدأي فيها بكسل، وبعد كده بتلاقي نفسك رايحة الناحية دي، رايحة تاخدي حاجة تعملي حاجة يعني. ما بيكونش في دماغك ان انت تعملي كل حاجة في وقتها يعني، بس ايديكي بتجر واحدة واحدة يعني على حاجة تانية. دلوقتي بقى البوتاجاز اللي هو الازاز بتاع البوتاجاز اللي هو في الباب، كنت بقالي فترة ما غسلتوش، فقلت كده اما اغسله معاكم. هو يعني مش اللي هو متسخ قوي، بس بحب انا البوتاجاز بتاعي، هو بقاله 8 سنين اهوت، بس الحمد لله محافظة عليه ومحافظة على نظافته. ده يعني حاجة حاساها كويسة يعني. ممكن المطبخ بيبقى فيه دهون وكده متعرفيش تغسليها، انما البوتاجاز طالما بتعرفي تغسليها، طالما بتعرفي ان انت تنضفيه، ليه لا ما تنضفوش ليه وتسيبيه يتراكم عليه الدهون ليه؟ ده لاستر. كنت جايباه ب25، دلوقتي استهيألي على ما اعتقد ان هو بقى ب28. حلو جدا، احسن من باور بكتير. بجيبه كده وبرش على مكان البقع او مكان الدهون، بتطلع في ثانية. انا كنت هغسل برضو الازاز بس كده من بره، لقيتني بفك، جبت المفك ولقيتني بفك الازاز، وقعدت في الارض وقعدت اغسل. يعني حاجات كتير ما كانش في الحسبان، يعني حاجات انا عملتها ما كنتش في دماغي ان انا اعملها اصلا. هفك بقى كده المسامير اللي هي بتاعه اللي هي بتربط لوح الازاز. وانا مش عارفه دلوقتي، يعتبر أنا مش عارفه، انا حاسه ان انا فكيتها اصلا. لا انا فكيتها، هي مفكوكه هي. هغسل بقى هغسل الازاز كويس، وهغسل اللي هو اللوح الازاز، عشان وخلوا بالكم عشان اللوح ده بيتكسر. ف بوريكم كده البوتاجاز بقى شكله عامل ازاي، بيلمع جدا. شلت الحوامل طبعا عشان تنغسل. ده الخضار اللي انا قلت لكم عليه، ان انا رحت نزلت السوق وجبته. انا بحب ان انا اجيب فاكهة كتير يعني. ممكن تكون في واحدة مثلا تقول يعني انت بتجيبي فاكهة كتير وكده، بس انا ولادي اعتمادهم اكتر، اعتمادهم على الفاكهة. يعني ممكن ما ياكلوش طول اليوم وياكلوا فاكهة. ف يعني حتى كمان اللحمة والفراخ وكده ملهمش فيها. فانا بحاول ان انا اعوض بديل اللحمة والفراخ، بحاول ان انا ايه يعني اديهم حاجة مفيدة ياكلوها. لان طبعا احنا بنأسس او بنبني جيل يعني. انت بتبني ابنك، يعني ابنك الصغير، بتبنيه، هو لازم تطلعيه عينه ملانة، اللي هو ما يكونش باصص لحاجة غيره. جبت البرتقال ب5، الطماطم ب5، الموز ب15، الجوافة كيلو ونص ب10. الاسعار يعني مش اللي هي غالية قوي. التفاح ب15. التفاح ده انا بجيبه عشان احط لهم في اللانش بوكس وهم رايحين المدرسة. يعتبر دي الفاكهة الوحيدة اللي انا بعرف ان انا اديها لهم وهم رايحين المدرسة، يا اما البرتقال يا اما التفاح. خلاف كده ما بعرفش ايه اديهم حاجه. ممكن الجوافه، بس هما مش بيشجعوا الجوافه قوي ان هما ياخدوها في اللانش بوكس. فهنطلع بقى طبق الفاكهه كده، كنت عيناه لان فصل الصيف مفيهوش فاكهه تتحط في الطبق. طلعت بقى عشان احط فيه البرتقال واحط فيه التفاح والموز. انا جايبه كيلو موز، جايباه على 15 جنيه. انا مش بكتر في الفاكهة يعني. هو ممكن كيلو، كيلو ونص، بكتيره قوي كيلو ونص يعني، مش بكتر. انما التفاح هو اللي صراحة جايب منه 2 كيلو عشان استخداماته كتير عندي، لان هما التلاتة بياكلوه. الموز طبعا عشان بيبوظ على طول، فما بحبش ان انا اجيب كمية منه لانها بتبوظ عندي. فلما بيخلص وهم احتاجوا تاني بجيب. الموز طبعا اليومين دولت بيبوظ بسرعة، فمش هيستحب ان احنا ايه نجيب الحاجة ونركنها عشان ما تبصي وخسارة الفلوس اللي احنا ايه ندفعها فيها. العنب طبعا انا بعشق النوع العنب ده اللي هو ببذر، في ناس كتير ما بتحبوش. جايباه ب5 جنيه، سعره حلو جدا. عايزه اقول لكم ان البياعه اللي انا بجيب منها ديت، انا بروح انقي الحاجه من العدايات يعني، مش اللي هي بتحطي لي، لا انا اللي بروح انقي. هي يعتبر زي سوق كده، وحاجاتها حلوه وحاجاتها نظيفه.
بس كده. فانا هحط العنب. انا مش بحب ان انا اغسل الحاجه، لان جربت كم مره اغسل الفاكهه واغسل الطماطم والحاجات ديت واحطها في التلاجة، بلاقيها بتبوظ مني وما بتقعدش معايا. فانا عشان انا اللي بجيب الفاكهه وانا اللي ايديا تبقى محطوطه في الحاجه وعيالي يعني مش هما اللي بيجيبوا الحاجه بتاعتهم بنفسهم، انا اللي بجيب وانا اللي بغسل. فعشان كده انا واثقه ان هما مش هيمد ايدهم على حاجه الا لما انا اللي اكون جايباها لهم وانا اللي اكون غسلها لهم. الطماطم عملتها قبل كده وانهرت، يعني ما قعدتش 3 ايام او 4 ايام ولقيتها بقيت اشيل طماطمتين طماطمتين لغايه ما كلها انهرت. فغسيل الفاكهه والخضار ده ما بقتش ان انا احب ان انا اغسل لا فاكهه ولا خضار. دلوقتي عايزه اقول لكم ان التلاجة كانت عندي فاضيه خالص، ما كانش فيها حاجه، ما كانش فيها الا ازازتين الميه دولت والزيتون بتاع البيتزا. مسحتها، يعني غسلتها كده بميه وخل وصابون. ما طلعتش الحوامل، يعني ما طلعتش الرفوف منها وهي موجوده فيها. وهبدأ ان انا ارص بقى الفاكهة كده. والباب بتاعه كان الباب بتاع التلاجة يعني كان نظيف، هو بس بواقي فتافيت واقعة على رف التلاجة. بس كده الحاجات دي كلها انا مسحتها. يعني انا كل مثلا لما بيكون جايبه خضار او حاجه بقوم ماسحه التلاجة، يا اما غسلاها لو هي مثلا بقالها فتره ما اتغسلتش، بطلع الحاجه كلها وبطلع رفوف منها كلها واغسلها في الحوض يعني. انما انا الموضوع ده بعمله كل اسبوع، فبمسحها مسحه يعني على السريع كده. لان هي كانت نظيفه، ما كانش فيها اي حاجه عايزه تتغسل يعني، او ان هي حاجه لازقه فيها. لا، هو بقماشة او فوطة قطن كده، وعليها حبة خل وحبة بريل، وتمسحي بيها وتمسحي بفوطة ناشفة. بتخلي الدنيا يعني معاكي في التلاجة زي الفل. بس كده. فانا هحط بقى باقي التفاح في التلاجة، وباقي البرتقال برضو في التلاجة. انا حطيت على قد الطبق ما خد عندي، طبق الفاكهة خد عندي. بس كده. المواعين طبعا هشيلها، ارصها في الرفوف بقى بتاعه المطبخ، واشوف كل حاجه عايزه تتشال اشيلها. والازاز، كوبايه الازاز هحطها، يعني كل حاجه هخلصها كده عشان يبقى المطبخ عندنا نظيف مفيهوش اي حاجه، ونبقى صاحيين الصبح. انا عموما يعني لما بدخل على المطبخ وبلاقيه الصبح كده بلاقيه نظيف، الواحد نفسه بينفتح، يعني انا عن نفسي نفسي بتنفتح. لو انا دخلت المطبخ وكان فيه مواعين وكان فيه حاجات عايزه تروق، بصي نفسي بتنسد بطريقه ما تتصورهاش، فبيجيلي كسل وبيجيلي احباط بطريقه وحشه ان انا اقوم لسه هروق المطبخ، بدل ما كنت مثلا حاطه في دماغي ان انا اعمل اي حاجه تانية. ما بعرفش ان انا اعمل الحاجه دي الا لما بروق المطبخ. طبعا ما بعرفش اعمل الاكل الا لما بروق المطبخ، واليوم كله بيبقى متكربس عليا ويبقى نفسي مسدوده كده خالص. فبحب ان انا اروق المطبخ بالليل قبل ما انام، عشان الدنيا عندي تبقى رايقه الصبح ومفيهوش يعني الدنيا بتبقى حلوه كده، يعني بتبقى الشقه تحسيها حتى مترتبه. لو عايزه تروقي حاجه في الشقه بتنجزي فيها، بيبقى ايديكي في المطبخ وايديكي في الشقه، ما بتحتاجيش بقى ان انت تقعدي تغسلي المواعين وتقعدي تروقي المطبخ والحاجات دي كلها. بس كده. فانا خلصت المطبخ اهوت معاكم. ما خدش مني اي وقت، والدنيا عندي كانت زي الفل، وكان بسم الله ما شاء الله حلو جدا. والتلاجة طبعا مسحتها وكل حاجة حطيتها مكانها، والبوتاجاز التنظيفة بتاعته كده عملتها. بس كده. اقول لكم بقى تصبحوا على خير، لان احنا كنا ساعتها بالليل، وبسجل لكم الفيديو واحنا بالليل. ما تنسونيش باللايك والشير والسبسكرايب للقناه، فضلا منكم يعني. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.